سلام بنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذه كيف ما كتشوفوا البنات. انا اليوم شاده الطريق ان شاء الله، غاديه لواحد العروبيه، يعني الاصل ديالي العروبيه ديال الوالد. وان شاء الله قلت علاش لا ندير لكم فيديو تشوفوا معايا هذيك الطبيعه. الحقيقه حتى انا يعني مده هذه ما مشيتش ليها، وقلت علاش لا ما نديكمش معايا. هانتوما البنات دابا عاد وصلنا. دابا نمشي صغير انا والبنيات ديالي، وديجا هنا يعني كانت سبقاتني اختي الكبيره حتى هي وراجلها والبنيات ديالها. هذاك الوالد يعني ولي تلقانا في الطريق، يعني ما نتمشاوش في الغابه بوحدنا، يعني غير انا والبنيات ديالي. صافي البنات، يعني هذه الطريق باش نمشيو للدار. والله حتى البنات كنتمشاو كنلقى راسي بلي اني فعلا موحشه البلاصه بزاف بزاف. دوزنا ايامات كثيره هنايا. والله دابا هنايا كنقربوا للدار، تلقيني بلا حتى البلاصه هنا تبدلات، يعني تزادوا هنا بزاف بحال هكا الديور هنايا. غير هاد الحيط هذا اللي كتشوفوه هنا قدام الدار عند الوالد ما كانش، يعني كان هنايا كله غير واحد الحقل. دابا هنا تزادوا الديور بزاف. وصلنا عند الوالد. تبارك الله لقيت هنايا الطبيعه تبدلات والمنظر تبدل. تبارك الله تهلا في الجريده ديالو، خليتها صغيره هاد الجريده. شوفوا تبارك الله، هو على واحد المنظر دارو هنايا فين غزر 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 شي حمقني. شوفوا البنات، هذه الجريده اصلا هذه ما كانتش، من بعد هو كان دار واحد الجريده صغيره في هاد القنيته هذه، ومن بعد صافي يعني كبرها. هانتوما شوف على منظر غزال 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 غزال، يعني حتى كتقطعوا هاد الجردة هذه عاد باش كيبقى هنايا صافي. عاد كنلقى هنايا الدخيله ديال الدار. كما قلت لكم البنات، شفتوا الجريده ديال الوالد، يعني داير فيها شحال من حاجه. هذه دزنا عليها رمانه، هنا باليا الزيتون، هنايا عنده الحامض. نتوما شي قربت ليه هنايا. صافي يعني بديتي غندوز دابا ندير هنايا. يبان لكم عاوتاني هنايا كاينه واحد الكرمه، ها هي الكرمه باقي الكرموس فيها صغير. يعني فهمتي الجريده ديالو منوع، يعني زرع فيها شحال من حاجه ومازال قالنا واحد بوعويد يلاه كتنوض احسن. عرفتي شحال حلو فين هو يلاه كتنوض. احنا نورينا لماما. كانوا جوجات. ماما صورها عفك. هي صورتها. بنياتي حتى هما عجبهم الحال، خرجوا لقاو يعني اتساع، لقاو الطبيعه عجبهم الحال. هي جنة حق شهيده، يعني حقرت على واحد الزيتونه باقه صغيره جالسه كتنتف فيها. صافي البنات، تابعينا غادي دخلت للبيت، غنجلسو باش نرتاحو شويه. قلت يعني نصور لكم البيت تشوفوا يعني الاجواء دابا ديال العروبيه. حتى الوالد الحقيقه يعني يلاه
يلا بدا كيفرش يعني في هكا كيبدل في الفراش ديالو. راكم عارفين حنا كنا في الاول يعني ما كانوش كيديروا هاد السدادر او لا، يعني كيكون غير يعني هكا على الدست يفرشوا. هو دابا يعني يفضل باش انه غادي يفرش هذا البيت هذا دار فيه سديدرات. كاين واحد البيت واحد اخر هذا اللي انفاس معايا بصح هذا حتى هو مفيش سدادر، يعني الاجواء ديال البلاد 100%. صافي البنات دابا دخلنا للبيت كنرتاحوا شويه، وعاد ديك الساعات على يوجد لنا الغدا ديالنا. صافي لقيت انا اصلا ما جيتش بكري، كان عليا نجي الصباح بكري كيكون حال بارد شويه، تعطلت شويه يعني حتى الوحده عاد باش وصلت لهنايا حيت لقيت الحراره. والوحده راكم عارفين يعني الشمس كتكون عموديه، كاينه واحد الحراره يعني اللي هي مجهده. صافي جينا في هذيك الشمس. صافي يعني دابا غنتسناو ان شاء الله حتى يجي هذا نتغداو. وديك الساعات الا جا الله كنا غنخرجوا البنات يعني ندورو شويه، غنصور لكم شويه ديال الطبيعه. واخا هنايا كيكون يعني زوين بزاف في الوقيته ديال الربيع، ولكن معليش قلت مادام جيت حيت انا قلت لكم يعني مده هذه ما كنتش جيت يعني ملي كاع تزوجت. يعني دابا شي 3 المرات هذه اللي كنجي، يعني غير الوقت اللي ما كتطلقنيش راكم عارفين الخدمه وبزاف د الحوايج. صافي جيت هاد المره لما لقيتني هذا قلت علاش ما نصور لكمش. مامي نادي مامي خلي ترطبت بس ماشي كتحتاجي زيد يلا زيد. صافي البنات تغدينا من بعد قلنا راه نخرجوا يعني برد الحال شويه، نخرجوا ندوروا نجيبوا دويره هنايا. واول حاجه يعني قلنا هنايا دخلنا هو هنا كيف ما كتشوفوا هاد الدار اللي فيها البني صافي قديم، يعني دار اللي هي رشات وبدا كيبان غير الحجر ديالها. هذه كانت الدار ديال جدي يعني بات الوالد ديالي الله يرحمه يا ربي. صافي وقلنا ندخلوا نتفكروا شويه تاع اللحظات تبارك الله. دوزنا ايامات هنايا، كنا ديك الساعات كنقراو حنا كنا في المدينه، واي عطله كيف ما بتكون يا ربي تكون فيها عطله ديال يومين كنا كنهبطوا لهنايا للبلاد هنايا العروبيه ديالنا. صافي يعني دوزنا ايامات زوينه هنايا ودخلنا قلنا راه ندخلوا يعني هنايا راه كنا يعني هذه كانت هي الدار الكبيره يعني ديال جدينا. كان كلشي كيتجمع هنايا، لحظات كانت زوينه يعني راه كيبقاو غير الذكريات. صافي من بعد دابا البنات غادي ندوز نصور لكم شويه في الطبيعه وتشوفوا معايا. هما هنا البنات كيف ما كتشوفوا هاد البلاصه هادي انا شدو غير واحد الطرف هنا من هاد البلاصه هادي، الشجره ديال الكاليبوس. حق هادي كانت كبيره يعني كانت عامره بشجر ما عرفتش كيفاش، يعني بزاف ديال الشجر اللي قطعوه، وحتى الشجر تبارك الله تيبان يعني كبر يعني دار ما بقاش زعما يعني كنا كنجيو هنايا راه كتبان هاد البلاصه هادي كلها مغطيه بهذاك الورق ديال الكاليبتوس. كان ان الشجر يعني اللي كبر ما بقاش كيدير بزاف هذاك الورق ديالو. صافي كيف قلت لكم هي اللي راه يبان لكم بزاف ديال الشجر اللي تقطع هنايا، ولكن بقات زوينه. كتشوفوا هاد المساحه هادي كينزلوا الناس بحال هكا العشيه ولا الدراري كيبقاو كيلعبوا الكره هنايا، واحد المنظر هنا زوين. صافي البنات دابا حنا راجعين في حالنا، وحتى انايا هنايا غادي نسد الفيديو كانت قصيره شويه وما فيهاش شي حاجه يعني اللي غادي تستافدوا منها. انا غير بغيت نخرج هكا العروبيه، قلت علاش لا ما نخرجكمش معايا البنات. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم يا الناس، وإلا عجبكم ما تنساونيش بلي لايك ديالكم وبالتعاليق كيف العاده، ونقول لكم بسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.